مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا اللقاء الخاص الذي نواكب من خلاله التغطية الخاصة لموقع تيزنيت 24 للدخول المدرسي للموسم الدراسي 2016-2017، ونحط الرحال اليوم بمدرسة المختار السوسي. هذه المدرسة الرائدة والتي تم افتتاحها سنة 1990، وقد نشأ من خلالها العديد من المحطات التي هي رائدة من خلال النتائج المحصلة عليها، والذين توافدوا على هذه المؤسسة ونهلوا من علمها. ولتسليط الضوء أكثر على هذه المؤسسة نحضر في ضيافة أستاذنا الكريم سي حسن، مدير مؤسسة المختار السوسي، الذي سيطلعنا إذن حول أجواء الافتتاح المدرسي، يعني الدخول المدرسي لهذه السنة ومدى برنامجها السنوي. مرحبا بك سي حسن. شكرا سي مرحبا بإخوان تيزنيت 24، مرحبا بكم. في البداية كيفاش مرت أجواء الانطلاق هذه السنة؟ والحمد لله بفضل المجهودات ديال الجميع، المديرية الإقليمية، الإدارة التربوية، ودكتور التدريس. كما كتعرفوا الانطلاق الموسم الدراسي يعني الواحد خصو يجدو في نهاية الموسم الدراسي السالف، يعني اللي سبق. يعني قبل ما نخرجوا هنا لعطلة ان شاء الله كنا حطينا واحد العدد الآليات اللي غادي تسهل الانطلاق ديال الدخول المدرسي ديال العام 2016-2017. وبالفعل الحمد لله، رغم ان عطلة العيد الكبير والعطلة الصيفية والمسائل الانتخابات التشريعية إلى آخره، تمكنا باللي الموسم انطلق في الوقت ديالو الحمد لله. سورتو المشكل ديال المبادرة الملكية لمليون محفظة، يعني كان واحد التأخر شوية خارج على الإرادة ديال المؤسسات، ولكن الحمد لله تمكنا باللي خدينا الكتب والمسائل خداوهم في الأجال. نعم. بالنسبه للاستاذ العدد الوافدين هذه السنه، ما كاينش شي اكتظاظ؟ ما كاين لا بالنسبه للجدد ولا نعم، بالنسبه للمسجل الجدد لحد اليوم وصلنا 41 تلميذ مسجل جديد، منهم 16 اناث. مجموع تقريبا ديال التلاميذ ديال المؤسسه يتراوح بين 300 320، تقريبا معدل التلاميذ في كل قسم. كاين جوج اقسام، جوج افواج من الاول والثالث، جوج معدل التلاميذ 26 27. تبارك الله. بالنسبه تنعرفوا التموقع الجغرافي ديال المؤسسه هو تيجي في واحد كثافه سكانيه يعني لا يستهان بها، رغم انه كاين مجموعه من المؤسسات التعليميه المجاوره لهذا الفضاء. بغينا نعرفوا غير البنيه ديال المؤسسه، لا اداريا تربويا ولا صحيح. البنيه التربويه اللي كتحكم في التقاليد الشعبيه ديال كل مؤسسه. البنيه التربويه ديال المؤسسه كاين كما قلت جوج اقسام، جوج افواج في كل مستوى. دونك اوتوماتيكمون راه 12 استاذ خاصين يكونوا، والتركيبه البشريه ديال الاساتذه والاستاذات المختار السوسي مؤخرا عرفت واحد العدد ديال التقاعدات. كل سنه كيكون تقاعد، بمعنى في بدايه كل موسم ديما كنعيشوا ناقص 3 ناقص 2، ولكن بفضل المجهودات المديريه الاقليميه كنتمكنوا يعني الاساتذه كيلتحقوا في الوقت المناسب للانطلاق الدراسي. وبالنسبه للحجرات الدراسيه الحجرات الدراسيه يعني كافيين؟ هي هذيك 12 استاذ، جوج بلوس الصالجيني صار ملتي ميديا اللي فعلنا ديرنييرمون ملي بدينا واحد المشروع ديال المؤسسه انطلقنا فيه هذه السنتين، وتفعلت مزيان. المسائل غادا بخير ولا خير، والنتائج يعني المردوديه والجوده اللي كيقدمها المشروع كتبان في النتائج ديالو. يعني بذكرك المشاريع التي انخرطت فيها مؤسسه المختار السوسي، يعني انفتاحها على المحيط واشراكها العديد من المؤسسات الاخرى التي لها نفس الاهداف في خلق بنيه تربويه وفي خلق اجواء تربويه داخل المؤسسه، انخرطوا في اعداد مجموعه من البرامج اللي هي تربويه، دراسيه، بيئيه، رياضيه. بغينا نطلعوا اكثر شويه على فين وصلتوا في هذا المشروع. صحيح، والمؤسسه عرفت واحد الانفتاح قوي مؤخرا، والسمعه ديالها والجوده ديال الخدمات اللي كتقدم جعلت واحد العدد ديال الجمعيات كتجي كتقترح علينا واحد العدد الانشطه، منها رياضيه، بيئيه، ثقافيه. والحمد لله استمرت، وداك الشيء عنده الاثار ايجابي على المردود ديال التلاميذ. اكثر من هذا بحال مثلا في المجال البيئي، يكفي اننا عندنا انلاك اكواتيك، يعني بركه مائيه فيها رباط، فيها بالفرنسيه ان ايكو سيستيم اكواتيك، بالاضافه لواحد الانشطه اخيره العام الفايت
خبيره فرنسيه واحد النكته ديال واحد لابروت كتسمى مورينغا اوليفيرا، زرعنا تقريبا شي 9 ديال البذور، وصلوا الحمد لله دابا راه وصلوا 3 متر 4 متر. وكاين انشطه بيئيه بحال مثلا النادي البيئي مفعل، يعني كاينين التلاميذ كينخرطوا سنويا هما اللي كيهتموا برعايه النباتات، وبعض الخطرات كيجيبوا الاكل والغاط الى اخره. وكاين هو التعايش، يكفينا التلاميذ في الساحه، يعني اي زائر كيلاحظها كيكون البط دايز حدا التلميذ، قط دايز الى اخره. يعني حاولنا رسخنا في التلاميذ ديك الثقافه ديال الاحترام الغير، الكائنات، النباتات، الكائنات. واللي زاد اكثر في اطار المكونات ديال مشروع المؤسسه درنا لوحات اشعاريه كتحث على سلوكات، شعارات تحسيسيه، احترام البيئه، احترام قوانين السير لمحاربه المخدرات. في هذا الاطار هذا واش كاينه يمكن شي استراتيجيه جديده تتشوفها الاداره على اساس انها تفعلها خصوصا مع المجالس المنتخبه وجمعيات المجتمع المدني في اطار تنشيطها على مستوى تفعيل وتسويق هذه الرؤيه للمؤسسات الاخرى؟ صحيح، عندنا واحد السجل ديال الزيارات ديال التلاميذ ديال المؤسسات اللي عندهم رغبه من طبيعه الحال اللي جاو وزارونا واحد هذه المؤسسه، منها مؤسسات ثانويات بحال ثانويه المسيره، جاونا مؤسسات النباتيه، يعني كيكون تقاسم ديال التجارب. في اطار هذه الرؤيه الشموليه اللي عطيتينا على المؤسسات المختار السوسي، بغينا نعرفوا يعني عدد المستويات اللي كاينه بالنسبه لارتفاع النقط. كنعرفوا انه في المسار ديالكم المهني شفنا ارتفاع المستويات بالنسبه للتحصيل العلمي ديال التلاميذ وتحصيلهم على نتائج ايجابيه. كاين بعض التلاميذ اللي هما تقريبا عندهم نقص في النقاط، دبرتوهم انتم في تدبير اخر ودرت لهم مثلا ما يسمى بمشروع اخر للتدبير في هذا المساحه. هو الانطلاقه ديال المشروع، لان المشروع هو عنده اهداف كيستهدف على الاساس هو التحصيل ديال التلميذ كنبحثوا على الجوده. صحيح ان الوضع ديال التلاميذ هنا كاين دابا جوج ديال الانواع، التلميذ اللي بدا عندنا من التحضيري وكان في الروض راه كيطلع سليم، يعني غادي ويتحسن مع الانشطه ديال المشروع كيترقى اكثر. كنلقاو مشكل مع بعض التلاميذ اللي كيجيونا كوافدون، كيجي دابا تلميذ وافد من البلديه ولا الخامس خصوصا في اللغه الفرنسيه، كيجي نورمالمون كتلقى ما عندوش المستوى ديال الخامس، كتولي اوبليجي تسجلو في الخامس. واخا كدير هاد الانشطه وهاد المسائل، الدري الا كان غيدوز عامين اوني اوبليجي نشدوه حتى كيتحسن عاد كيدوز. وعندنا في المؤسسه الحمد لله يعني كاين مذكرات وزاريه منظمه لواحد العدد مختلف التدابير في المؤسسه، بحال مجالس الاقسام كنفعلوها على حقها وطريقها. ماشي استاذ كيجيب لي هذا ناجح هذا ما نجح، ملي كيكون التتبع كيكون داكشي مضبوط، والحالات اللي هي قريبه للمعدل تناقش. كنشوفوا التلميذ واش قرب لذاك المعدل المواد الاساسيه، راه كنقرروا كنقولوا يلحق لقيناه ما غيدير والو في المستوى الاخر راه ولو يتلمذ. ودوزنا تجارب الحمد لله بحال بعض التلاميذ اللي جاونا من برا في السادس، عندنا شي حالات دوزوا 3 سنين في السادس، ولكن نعم باش نجحوا في السادس راه نجحوا ب8 تبارك الله، ومشاو لاعدادي وغاديين مزيان بفضل هذا المشروع. هذا المشروع المكونات ديالو مبازي على 3 ديال المسائل. كاين اولا ديك استثمار القاعات الجيني، جهزنا المسائل صوتيه بصريه متنوعه، قتينا يعني شرينا اقراص مدمجه تربويه في اللغه الفرنسيه، بالاضافه للاقراص المدمجه اللي كيجيو من النيابه، النشاط العلمي، الرياضيات التماثيليه. المكون الثاني بحال مثلا غير التربيه البدنيه، ارتئينا علاش التلميذ ديك التربيه البدنيه ما نديروهاش باللغه الفرنسيه، واللي باش يبدا يقول جريه ولا باش الحاز الى اخره، ولا الاستاذ قالتينا تحاضير يعني ديال فيشتي ديال التربيه البدنيه فيها لي مون تكنيك ديال التربيه البدنيه، بالاضافه للخزانه المدرسيه كل سنويا كنزيدوا الكتب ترفيهيه مزيانه، والمستوى التحسين والاستغلال ديالها بطريقه علميه، يا اما الاعاره مباشره من الاداره ولا كل استاذ كيدي واحد هذه القصص مثلا. وكاين مكون كما قلنا ديال هذه اللوحات الاشعاريه وهذه المسائل، الحمد لله صافا سامر
وغادي تحسنوا. ويكفي ان مثلا عام فايت الجائزه الوطنيه حول قصه الهجره، التلميذ عندنا في المستوى السادس ديالنا من التحضير هي اللي دات الجائزه الوطنيه على المستوى الوطني. الحمد لله صافا بور لو مومون صافا. إذن شكرا لك سي حسن مدير مؤسسة المختار السوسي، ونحن نعلم أن المختار السوسي علم من أعلام هذه المدينة وابن المدينة وكذلك ابن هذه المنطقة، إنه من خيرة من كتب وقرأ وجد. والحمد لله اليوم نجد في مؤسستنا التعليمية العديد من الأطر التربوية والكفاءات المهنية التي حملت مشعل العلم والتعليم وكذلك تحصيلها للأفضل. إلى هنا نأتي على ختام هذا اللقاء، شكرا جزيلا لكم، إلى الموعد اللاحق بحول الله.